الخير يا أطفال، كيفكم اليوم؟ استنوني على قناتي في اليوتيوب دودو Stories. أسبوعيا رح أنزلكم قصة جديدة بالعربي وبال English مع الصور، رح تعجبكم كثير. ابتداء من الأسبوع الجاي استنوني.